عطي لكل شي ولا ما تعطيش لواحد. كنت كنسمع هاد القولة اللي قال زمار يقول تمار، عجباتني ولقيت فيها حكمة. هاد الكلمة خلاتني نبدل المنظور ديالي للواقع، ماشي بدلات الواقع ولكن بدلات المنظور ديالي للواقع. بديت نشوفها زوينة واخا هي خايبة، وبعض المرات واخا تكون خايبة بديت نشوف شنو هي الحاجة اللي فيها زوينة. وهكذا ولات حياتي، حتى نهار سمعت واحد القصة أثرت فيا وغادي نحكيها لكم. ومن تما وليت عطيت معنى آخر لهذيك القولة، وليت نقول قلت مار واخا عارفو زمار إلا بغيتي تهنا. نهار العيد الأطفال كانوا لابسين مزيان، فرحانين ضاحكين، ولاد مزيانين ومتربين مزيان. شافوا صحابهم مع الوالدين ديالهم وهما مشاو عندهم باش يسلموا عليهم. لقاو الوالدين ديال صحابهم كيدوروا معاهم وهما حاضرين، ما عطاوهمش والو. تصور معايا، الوالدين ما عطاوش والو لصحاب ولادهم وما فكروش يدوروا معاهم، وحتى الدراري ما فكروش يقسموا التدويره مع صحابهم. فهاد القصه الولاد والوالدين كانوا عارفين بان والدين ديال صحابهم ما عندهمش الامكانيات يدوروا مع اولادهم، وفي هاد الحاله التضامن معاهم كيولي عنده معنى كبير وكيخلي بصمه كبيره في قلوب اللي خداو هذيك المساعده، وكيوليو متفائلين وكيوليو يحسوا بان الحياه فيها خير. مزيان دور مع الدراري يوم العيد باش يفرحوا، ولكن ماشي على حساب التعاسه ديال الدراري الاخرين. اما عطي لكل شيء اما ما تعطيش لواحد. وحتى الا بغيتو تعطيو لولادكم حتى تكونوا بيناتكم، ما يكون حتى براني معاكم. تصور معايا دوك الدراري الصغار كيفاش غادي تكون الحاله النفسيه ديالهم، كيفاش هاد الدراري يقسموا التدويره مع صحابهم اللي كتحرمهم التدويره وهما ما ترباوش عليها وما شافوهاش في الوسط اللي عايشين فيه. القيم والمبادئ كترسخ في العقل ديال الدراري ملي هما صغار، وهاد القيم والمبادئ كتكبر معاهم. وهو كيحكي لي هاد القصه داز هذاك الدري اللي ما عطا والو، كنعتو باش ما يتقلقش وبانه هو كبير في عيني. خديت واحد البركه وقلت ليه قسامها انت واختك. الدري فرح ولا يعرف بان كاين وكاين، ولا قلتي تمار واخا عارفو زمار، ولا بدا تمار غادي يغلب زمار. كيما كنحاولوا نغرسوا شجره باش نشوفوها تكبر، خاصنا نزرعوا القيم والمبادئ في الولاد ديالنا ونشوفوهم كيكبروا بها وناجحين في حياتهم. الا عجبك المحتوى دير لايك وضروري تابوني في القناه الا بغيتيها تستمر. شكرا لكم.